الإعاقة البصرية فقدنا البصر ولم نفقد الدنيا، ولنا حقوق وعلينا واجبات تجاه أنفسنا ومن حولنا، وبالتعليم نعوض ما فقدناه. وتعد جمعية الأمان لرعاية الكفيفات الداعم الأساسي لنا لبلوغ هذا الحق. بذلت وتبذل الكثير في سبيل إنجاح العملية التعليمية من مرحلة الروضة إلى أعلى المستويات الجامعية، وذلك بإنشاء المرافق التعليمية، تأهيل الطلبة ذوي الإعاقة البصرية في مختلف الجوانب التعليمية والحياتية، التنسيق والتواصل المستمر مع أولياء الأمور، توفير الاحتياجات والمساعدات الدراسية، تأمين المناهج المسموعة والمطبوعة بطريقة الخط البارز برايل، توفير الوسائل التعليمية المختلفة الخاصة بتعليم ذوي الإعاقة البصرية، تدريب الكوادر العاملة في مجال تعليم ذوي الإعاقة البصرية، توعية البيئة التعليمية بمختلف مكوناتها. عشنا الماس عشنا الماس. منذ نعومة أظفارنا فتحت لنا روضة الضياء أحضانها بكادر مؤهل احتوانا بحب، وألقى في عقولنا البذرة الأولى لمفاهيم مبسطة عن الحياة من حولنا، تنمية لمداركنا للاعتماد على ذواتنا استعدادا للتعلم والانسجام مع أقراننا عن طريق التعليم باللعب بألعاب ووسائل تتناسب مع إعاقتنا وأعمارنا، والاهتمام باستقرارنا النفسي عن طريق الأنشطة والرحلات الترفيهية، بالإضافة لمتابعة شؤوننا مع أولياء أمورنا. أعمل في روضة الضياء من حين أنشأتها جمعية الأمان لرعاية الكفيفات عام 2002. يتعلم فيها الأطفال من ذوي الإعاقة البصرية عن طريق اللعب بألعاب ووسائل شبيهة بألعاب الأطفال العاديين، ولكن بعد تكييفها سواء لضعاف البصر أو المكفوفين كلياً. تستوعب الروضة سنوياً 30 برعم وزهرة من سن 4 إلى 6 سنوات. تعد السنوات الأولى من تعليمنا الأساسي هي الأهم، فهي مرحلة تهدف إلى تهيئتنا وتأهيلنا للاندماج الشامل في المجتمع، وهذا هو أهم الأهداف التي تسعى جمعية الأمان لتحقيقها، وهيأت لبلوغ ذلك المرافق التعليمية التي استوعبتنا. معهد الشهيد فضل الحلالي للكفيفات، فيه عشنا أجمل تفاصيلنا من الصف الأول إلى الصف الخامس، وتعلمنا فيه العديد من المهارات عبر البرامج المصاحبة، فن التنقل والتوجه، الحاسوب، اللغة الإنجليزية. Good morning. Good morning, teacher. What's your name? My name is Manal. Okay, Manal. How are you, Manal? Fine, thank you. Where are you from? كما تم استيعاب ذوات البقايا البصرية منا ضمن برنامج ضعاف البصر برعاية كادر كفء وبوسائل خاصة بتعليم ذوي الإعاقة البصرية مع دعمنا نفسياً. هذا يدل على ايش؟ انه مش واثق من نفسه فعلا، حتى لو هنان، حتى لو هو الاول. طيب عاد تلقاي ناس اشكال والوان، كيف حد يكون اشكال عاد سعاده هكذا؟ وتنفيذ الأنشطة الترفيهية اليومية والأسبوعية والموسمية، وتقديم الإرشاد الأسري لأولياء أمورنا، بالإضافة لتقديم كافة الخدمات الصحية والاجتماعية. افتتح معهد الشهيد فضل الحلالي في 10 أكتوبر 1995 لتعليم الكفيفات. تتعلم الكفيفات من الصف الأول للخامس نفس مناهج الوزارة، لكنها مطبوعة بالخط البارز. يتم طباعتها في وحدة الطباعة التابعة لجمعية الأمان. نقدم خدمات مساندة نشجع بها أولياء الأمور لتعليم بناتهم الكفيفات، كتوفير الوجبة الغذائية والزي المدرسي والحقيبة المدرسية والباصات. قدرتنا الاستيعابية سنوياً 100 طالبة. لم تغفل الجمعية دورها الإنساني تجاهنا، نحن الذين فقدنا جزءاً من قدراتنا الذهنية واللواتي تجاوزت أعمارهن سن التعليم النظامي.
فأنشأت جمعية الأمان لرعاية الكفيفات في العام 2008 لأجلنا ولأجلهن مركز الأمان للتدريب والتأهيل المجتمعي، والذي يضم أيضاً روضة الضياء. يسعى المركز عبر كادره المؤهل على تعليمنا وإكسابنا مهارات حياتية مختلفة توصلنا للاعتماد على الذات، بالإضافة لإرشاد أسرنا نفسياً وتربوياً للتعامل الأمثل معنا. ينفذ المركز العديد من الأنشطة والبرامج المصاحبة مثل برنامج النطق وفن التنقل والتوجه وضعاف البصر والحاسوب والأشغال اليدوية، كما يوفر الزي المدرسي والحقيبة المدرسية والباص ووجبة الإفطار. ويستوعب المركز سنوياً 75 طالبة. حين يتسع العالم المحيط بنا تتسع مداركنا، اهتماماتنا، أحلامنا. تلك هي ثمار مرحلة الدمج التعليمي، الخطوة التي تلي دراستنا في معهد الشهيد فضل الحلالي للكفيفات ومركز الأمان للتدريب والتأهيل المجتمعي. يعد الدمج التعليمي الخطوة التي تستوعبنا نحن من أنهينا دراستنا في معهد الشهيد فضل الحلالي للكفيفات ومركز الأمان للتدريب والتأهيل المجتمعي، بالإضافة لزميلاتنا حديثات الالتحاق بعضوية الجمعية. ولذا أنشأت إدارة الدمج خصيصاً لننطلق بفضل مساعي كادرها للاندماج في المدارس العامة من الصف السادس، كل في المدرسة المجاورة لمنزلها، وتتولى متابعتنا دورياً وتذليل الصعوبات التي تواجه تعليمنا وتأمين المناهج بالخط البارز والوسائل الخاصة بتعليم ذوي الإعاقة البصرية، بالإضافة لإشراك أولياء أمورنا في عملية دمجنا. تواجه إدارة الدمج الكثير من الصعوبات أثناء دمج الكفيفات في المدارس العامة سواء كانت الأهلية أو الخاصة، أهمها ضعف الوعي في بعض المدارس والمناطق التعليمية. للتغلب على هذا المشكلة نقوم بالكثير من الحلول، منها تنفيذ الدورات التدريبية، تنفيذ ورش العمل من أجل التوعية، إضافة إلى المشكلة الأساسية في عندنا اللي هي شحة الوسائل التعليمية أو عدم القدرة على توفير الوسائل التعليمية بسبب شحة الدعم وأيضاً ارتفاع أسعارها، إغلاق القسم الأدبي في أغلب المناطق التعليمية وهو القسم المتاح لذوي الإعاقة البصرية، التعديل المستمر في المناهج الدراسية مما يسبب صعوبة في عدم مواكبة طباعته بالخط البارز، أيضاً عدم توفر الكتاب في المراكز الامتحانية طلاب الشهادة الأساسي طلاب الشهادة سواء كان المرحلة الأساسية اللي هو الصف التاسع والصف الثالث الثانوي. عندما نحصل على الشهادة الثانوية تصبح الجامعة هي طموحنا القادم، ولتحقيقه افتتحت جمعية الأمان لرعاية الكفيفات في العام 2008 وبالشراكة مع جامعة صنعاء المركز الثقافي للمكفوفين لمساندتنا تعليمياً في مختلف أقسام وكليات الجامعات اليمنية بتوفير الكتب والمقررات الدراسية المسموعة والمطبوعة بالخط البارز والوسائل الخاصة بتعليم ذوي الإعاقة البصرية، تنفيذ الدورات التدريبية والتأهيلية في المجالات المختلفة، وتوعية البيئة الجامعية بالطرق المثلى للتعامل معنا. ويستفيد الباحثون والمهتمون بمجال الإعاقة عموماً والبصرية على وجه الخصوص من المكتبة النوعية الخاصة بالمركز. يقدم لنا المركز الثقافي كافة التسهيلات، منها متابعة الإعفاءات واستخراجها ومتابعة القبول والتسجيل والحصول على المقاعد المجانية ومتابعة المستحقات الدراسية والعديد من الخدمات. مركز النور لرعاية وتأهيل المكفوفين هو منارة التعليم بالنسبة لنا نحن الذكور، فهو يستوعب الساكنين في صنعاء بالإضافة إلى القادمين من الأرياف حيث يحتضنهم سكنه الداخلي بهدف التعليم. نتلقى فيه تعليمنا للمرحلة الأساسية من الصف الأول إلى الصف التاسع على أيادي كفءة وبالوسائل التعليمية الخاصة بذوي الإعاقة البصرية، كما يتم تنفيذ العديد من الأنشطة التعليمية والرياضية والترفيهية التي يتم إدراجنا فيها حسب ميول كل واحد منا. يعد مركز النور لرعاية وتأهيل المكفوفين من أقدم مراكز ذوي الإعاقة البصرية في شبه الجزيرة العربية. افتتحته وزارة الشؤون الاجتماعية والعمل عام 1967 وأسندته إلى جمعية الأمان لرعاية وتأهيل الكفيفات
بقرار وزاري رقم 58 عام 2003، وهي إلى الآن تقوم بالإشراف عليه مالياً وإدارياً، وتتكفل بجزء من نفقاته. القدرة الاستيعابية للمركز 250 طالباً، وللسكن 180 طالباً. لذوي الإعاقة البصرية في المحافظات نصيب من الاهتمام بشؤونهم التعليمية، حيث أنشأت جمعية الأمان في محافظة إب في العام 2008 مكتب يقوم بتقديم كافة الخدمات بما فيها الخدمات التعليمية عبر صفوف المرحلة الابتدائية من الصف الأول للثالث التابعة للمكتب أو الدمج المدرسي والجامعي. كما افتتحت مدرسة فاطمة العاقل في محافظة أبين بالتعاون مع مكتب التربية في المحافظة لتعليم ذوي الإعاقة البصرية من الصف الأول إلى الصف الثامن، ومن ثم يتم دمجهم في المدارس العامة، بالإضافة لتقديم الخدمات والخبرات لجمعيات ومراكز ذوي الإعاقة البصرية ومتابعة عملية الدمج في المحافظات. ترافقنا في مراحل تعليمنا مجموعة من البرامج والوسائل الخاصة بتعليم ذوي الإعاقة البصرية لضمان نجاح العملية التعليمية، وتختلف هذه الوسائل من مرحلة لأخرى وتتدرج من حيث استخدامها وتكلفتها. ففي مرحلة الروضة والمرحلة الابتدائية يتم تعليمنا لاستيعاب عالمنا المحيط بالإضافة للقراءة والكتابة بواسطة مكتبة برايل بأحجامها المختلفة، التيلار الخاص لتعليم الحساب، الخرائط البارزة، المجسمات، معلم برايل، ساعة الناطق وساعات اللمس. وفي مراحل تعليمنا المتقدم نستخدم آلة البركنز، جهاز الكمبيوتر المزود بالبرنامج الناطق، ومسجلات الصوت والهواتف الذكية. ومع التطور التكنولوجي نطمح ونحلم بالحصول على أجهزة تكنولوجية متطورة يسهل حملها واستخدامها وتوفر الوقت والجهد وتقلص تكلفة الطباعة والورق، مثل برايل سنس، أوربت ريدر، نوت تاتش، لسير عمليتنا التعليمية بالشكل المطلوب وتوفيراً للاحتياج من المناهج العلمية والكتب الثقافية المتنوعة للأشخاص ذوي الإعاقة البصرية في مختلف المحافظات. أنشأت جمعية الأمان لرعاية الكفيفات في العام 2001 وحدة الطباعة التي تتولى سنوياً طباعة 10,000 كتاب بطريقة الخط البارز برايل، كما تقوم بطباعة المصحف الكريم بطريقة برايل عن طريق برنامج خاص بالقرآن الكريم في 6 مجلدات بواقع 5 أجزاء في كل مجلد. أعمل في وحدة الطباعة التابعة للجمعية، وأنا مرتاحة في عملي لشعوري بأهمية الخدمة المقدمة عبر الوحدة، ولكن أي عمل لا يخلو من صعوبات تقف أمام القائمين عليه. وما يواجهنا في الوحدة ارتفاع أسعار كل شيء متعلق بالوحدة، ندرة الأوراق الخاصة بطباعة بطريقة برايل، صعوبة تأمين قطع الغيار للآلات عند عطلها، قلة الآلات الطابعة بطريقة برايل مقارنة بالاحتياج، وندرة الخبراء في هذا المجال. نحن مثلكم نقرأ ونكتب وإن اختلفت الوسيلة، نحلم ونطمح وإن واجهتنا الصعوبات، فالغد المشرق هو غايتنا جميعاً.